السلام عليكم متابعينا. اليوم ويانا موديل امواج بالشكل الجديد، الرجل اللوكنز، ملحقين بيبان، ملحقين بيبان، بيبان وسطيات و double مجر. هنا التاج يكون منفصل، هالمرة شي روعة. وجه الكنتور يكون 5 ملم، الداخل 4 ملم صاج طبيعي، فرش وقبق بلوك. نزال الكنتور كله يكون 60 سنتيم، ظهر كله شرشوبة شد براغي. هنا مثل ما وضحتكم 5 ملم والداخل 4 ملم والمصفى روسي. زاوية الملابس بارتفاع الكنتور، نزال 60. هنا نواعم الغرفة كلها تكون كوموديات عدد 2، والشرباية تكون حسب رغبة الزبون. ميز المراية قياسه 140 سنتيم، بيبان 2، 3 جرارات بالوسط. هنا تكون النواعم كلهن بلوك صاجي، قبق، صفاح.